السلام عليكم الخوت. هاد النهار نوجدو اسهل. السلام عليكم الخوت، كي لاباس عليكم؟ بخير هانين الحمد لله. نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ارحم الراحمين. السلام عليكم الخوت، كي لاباس عليكم؟ بخير هانين الحمد لله. نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ارحم الراحمين. وصفات اقتصادية مع اختكم ريم. تقدم لكم واحد ال glace ساهل ماهل. غنحتاجو فيه ال crème chantilly، هو بارد درتو في الثلاجة حتى ولا بارد. هانتوما كتشوفوا هانتوما بارد. نديرو الدراري مزيان، الدراري الكبار والصغار ماشي غير الصغار. كيجي ساهل واقتصادي. اسرع crème chantilly، اسرع كريم. كويس الحليب حتى هو يكون بارد، الشونتي يكون بارد والحليب يكون بارد. نضربو ان شاء الله. بسم الله. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كيكون بارد دغيا كيطلع. نديرو فيه واحد الفانيلا، نسموه بالفاني. اللي بغا يسم حاجة اخرى ماشي مشكل. اسرع glace او كريم اللي جاتكم. نديرو واحد ال flan، هذا ساهل دغيا كيوجد بارد. flan عادي نكملو. هانتوما الخوت ها هو قاصح، نتوما كتشوفوا حيت كلشي بارد دغيا طلع. هانتوما ان شاء الله نتلاقاو ملي نديروه في الكيسان. هذا اسرع كريم، اسرع glace ممكن توجدوه للدراري ولضيوفكم. هانتوما الخوت انا درتو في هاد ال poche. هانتوما كيهبط كريمي تبارك الله. هانتوما ها هو، هانتوما ها هو، هانتوما تبارك الله كيفاش كيجي كريمي. غنعمر ال poche ونتلاقى معكم. poche خوا نعمرو. هانتوما الخوت ها هو ال glace ديالنا هو وجد، اصلا واجد من الاول. زعما نزوقوه بالكركاع ولا بالشوكولا ولا اللي عنده sauce caramel. انا عندي الكركاع هو دقيتو درتو من الفوق، ها هو. كيعجبو شي نكهة يديرها ماشي مشكل، يا الشوكولا يا sauce caramel. انا جبرت غير الكركاع حدايا درتو. هانتوما كيجي هذا القياس اللي درت كيطيح 5 ديال الكويسات تبارك الله، ها هما عامرين. واللي بغى اكثر يضاعف المقادير. هانتوما اصلا كان كلشي جامد، كلشي بارد، الحليب بارد، ال crème chantilly بارد، وال flan راكم عارفين كيقصح. هانتوما تبارك الله. هانتوما اللي بغى قصح من هذا الشيء يديروا في ال congélateur ولا شي حاجة. انا غير صوبتو درتو في la poche ودرتو. هيا بنتي كتذوق، هي راه عجبها اخوات المعلقة. نتمنى يعجبكم. وصفات اقتصادية كتحييكم، نتمنى يعجبكم وتصوبوا هذه الوصفة. commentaire زوين و like. شكرا جزيلا على المشاهدة. هانتوما كتشوفوا ال glace ديالنا جا زوين واقتصادي. مع وصفات اقتصادية مع اختكم مريم، كلشي اقتصادي. ها نتوما كتشوفوا 5 الكويسات تبارك الله عامرين، كيجي قاصح شاد راسو متماسك ما شاء الله. ها نتوما كتشوفوا دابا انا درت الكركاع، الا كبيت لكم هكا غادي يدخل الكركاع، الحق غادي نوريكم. ها نتوما كيجي قاصح، ها نتوما قاصح، هانتوما تبارك الله. الوصفة ساهله للوليدات الكبار والصغار، لما لا حنا نتذوقوا. هانتوما تبارك الله كيطيح 5 الكويسات، هذا راه déjà ذقت منه. هانتوما تبارك الله كيفاش كيجي. بغيتو الوصفة دخلوا عندي القناة. هانتوما تبارك الله كيجي غزال. اختكم مريم كتحييكم، نتمنى تلايكيو، واللي ما تابوناش يتابونا، وشي commentaire زوين. وشكرا.